كلنا نعرف أن الجزائر تم استعمارها عام 1830. بعد سنتين من هذا الاحتلال نشطت الحركة الوطنية بقيادة الأمير عبد القادر الجزائري، واستمرت أكثر من 15 عاما حتى استطاعت فرنسا أن تخمدها. وطوال هذه الفترة حتى القرن العشرين استمرت الحركة الوطنية في الجزائر، قد يكون أبرزها حركة مصالح الحاج. ولكن في عام 1949 أي بعد 100 سنة وعامين انطلقت حركة أحمد بن بella حين هاجم معقلا فرنسيا وقبض عليه وحكم عليه بالسجن 7 سنوات. استطاع أن يفر من السجن بعد عامين وذهب إلى القاهرة حيث شكلت جبهة التحرير الجزائري. أحمد بن بella تاريخ طويل، عرف السجن مرات عديدة، لعل أبرزها عام 1956 حين اختطفته فرنسا مع بعض رفاقه وهو في رحلة من المغرب إلى تونس وزجت به إلى فرنسا، وظل في السجن حوالي 6 سنوات. استمرت حركة الصراع والمقاومة حتى بدأت محادثات إفيان عام 1959، وبمقتضاها تم الاتصال ببن بella، وكان عبد العزيز بوتفليقة الشاب الصغير هو همزة الوصل بين القيادة في الجزائر، وسافر إلى فرنسا بين القيادة المسمونة. استمر أحمد بن bella حتى بعد أن وقعت اتفاقية إفيان وخرج من السجن وذهب إلى الجزائر، وكان هناك خلاف مع يوسف بن قدة وزير الحكومة المؤقتة، ودخل من وهران حتى كان في انتظاره جيش جبهة التحرير الجزائرية، ودخل كالغزاة أو كالفاتحين تستقبله الشعب الجزائري من كل مكان. قصة كفاح الجزائر وقصة كفاح بن bella تستطيع أن تحتل مكانة عميقة في الوجدان العربي. الليلة سنشهد فيلما يستعرض فيه كفاح أحمد بن bella، وبعدها نبدأ كلمات. بعد أن تم العدوان عام 1956 بعد تأمين قناة السويس، ألقى عبد الناصر خطابا قال فيه: امبارح وزير خارجية فرنسا استدعى السفير المصري وقال حياه وأدبه على السفير المصري. أنا لم أرد عليه، سأتركه لإخواننا في الجزائر لكي يلقنونه درسا في الأدب. اسمحوا لي ببدء أن أتقدم باسم سعادة سفير الجزائر لدى المملكة المتحدة وكذا سائر أعضاء السفارة الآخرين بجزيل الشكر إلى نادي حديث الأمة بدعوتنا لحضور حفل التأبين هذا للمغفور له الرئيس الأول للدولة الجزائرية المستقلة المرحوم أحمد بن بella. إن إقامة مثل هذه الاحتفالية بعيدا الشعبية، بعيدا عن كل أضواء الإعلام وعن كل انتماء إلى مؤسسة رسمية أو سياسية أو حزبية، لهو حقا أصدق تعبير عن حال ضمير أمتنا العربية ومؤشر على صحة نبض قلوب شعوبها بالرغم من جسامة الصعاب الراهنة. لا شك أن ديمومة هذه هكذا مشاعر نبيلة تشجعنا على القول جازمين بأن رحم أمتنا مستمر على ما كان عليه دوما، معطاء ولودا بالعظماء المناضلين من أجل رفع راية الحرية والعزة والكرامة من أمثال أحمد بن bella، تغمده الله سبحانه وتعالى برحمته الواسعة وأسكنه فسيح جنانه وشكره.
I couldn't really believe my ears in the mid-1990s when I found myself discussing with Ahmad Ben Bella over the phone about organisation of international solidarity events. He'd been such a historic figure. I couldn't imagine I would ever have the privilege of talking to him, and indeed to become quite a close comrade and friend of his during those years. He used to joke with me a bit, actually. He said, "You're very lucky. You studied Arabic when you were at college in Cambridge." He said, "I didn't study Arabic when I was at school in Algeria. We weren't taught Arabic then." So we used to talk mostly in French, and I had the privilege of interpreting for him in his meetings and speeches in this country, and gatherings that he organised also around Europe. It was above all in work in solidarity with Iraq against economic sanctions on Iraq and on other countries, Libya, Cuba, North Korea, and so on. And this brings to mind the fact that Britain has tended to lag behind other countries in the strength of internationalist activity here. You go to France, you go to other countries, and there are large-scale events the whole time in international solidarity. Very few people would think of holding an international conference in this country. But in the 1990s, Ahmad Ben Bella was very central in breaking through that and for raising the banner of internationalism within this country. So I said to Ahmad Ben Bella, I said, "Well, look, thanks very much. It's a great privilege that you should think of me, but I can't really do very much." And I don't know if any of you used to speak to him. He was very stern. He said French he was talking at that time, "Courage, mon vieux," get it together, and encouraging me and so on. He wouldn't take any talk about people not being able to do things. And it always felt very inspiring to work with him, because he was always encouraging, and you had the idea that he was a president. All his close comrades would always call him president. So he was a nationalist, and as we've seen, we have the phrase here on the film, he was always Algeria first. This was always a bit uncertain for us, organising a meeting here. We would bill Ahmad Ben Bella, but if he had something to do in Algeria, he would put that as a priority. And at the same time, he was a living proof that to be a nationalist is also to be an internationalist if you're struggling against colonialism and the legacy ولكن في التسعينات من نفس القرن عرفت عن قرب أحمد بن بلة، وفي غياب شبه كامل للإعلام هذه المرة. عرفته رجلا دمث الخلق متواضعا بصورة طبيعية، ينسيك أنه كان يوما ما رئيس جمهورية وصاحب فخامة، وإنه أيضا كان نجما من نجوم السياسة العالمية في العالم الثالث، وخصما للعالم الأول، وصديقا للعالم الثاني، إلى آخر تلك الألقاب التي كانت قد فقدت شيئا من بريقها بتهاوي الحدود بين العوالم. وكان ذلك كفيلا بأن يسفر عن تهاوي الكثير من الشخصيات النمطية التي تحجرت داخل قوالب لم تستطع الإفلات منها. ولكن بن بلة أثبت أنه لم يكن قط أسير ماضيه اللامع ولا حتى حقبته النضالية، حتى عددناه واحدا منا ونسينا أنه اكتوى بتجارب أخرى في وطنه الجزائر الذي نزف دماء مليونية، وإنه عانى في حياته الشخصية من محن شديدة. أي باختصار إنه ذو عمق تاريخي وطني ونفسي كفيل بأن يجعلنا صغارا فاشلين غير صبورين أمام محنتنا في أنفسنا قبل أن تكون محنتنا في وطننا. ما كان يستنكف أن يحضر مؤتمرات صغيرة كانت تقام بإمكانيات متواضعة وبإعلام لا يتعدى النشرات الشخصية المحدودة. في ذلك الوقت كان من يملك الكمبيوتر كان أمثال هؤلاء الأشخاص أشخاصا نادرين.
وكان يتجشم في سبيل ذلك عناء السفر لأكثر من بلد، وهو في عمر يركن فيه الكثير من الناس إلى التقاعد والتقاعس، ويفقدون فيه الحماس لأي فعل، ويعيشون غالبا على تذكر الماضي أيا كان. أتذكره وهو من أوائل الداخلين إلى القاعة في تلك المؤتمرات، ثم جلوسه وصبره في انتظار دوره في الكلام دون إظهار لأي علامة من علامات التبرم أو ضيق الصدر. لم يكن يأتي ليقول كلمته ويمشي كما يفعل عادة المشاهير، وكنا سنبقى ممتنين له حتى ولو فعل ذلك، ومن حقه أن يفعل، ولكنه غالبا ما كان يمكث معنا حتى النهاية. أتذكره وهو يقف بقامته الفارعة على المنصة ويبتدئ كلامه في الغالب بذكر عمره: أنا الآن في 80، أنا الآن في 82، في 84، في 85، وكانت السنوات تتقدم وتتلوى، وظلت وقفاته شامخة ومستقيمة كما هي. وأذكر السياسي البريطاني توني بن يقول في أكثر من مرة وهو يشير إلى بن بلة: نحن محظوظون أن نسمع ونرى بيننا شخصية تاريخية شديدة التميز والندرة من أولئك الرجال الذين يبنون أوطانا ويوجدون لأمتهم هوية جديدة. وفي الحقيقة كان يقول توني بن: كأننا نرى في أيامنا هذه شخصية مثل جورج واشنطن أول رئيس لأمريكا بعد الاستقلال. زار بن بلة العراق المحاصر عدة مرات في التسعينات من القرن الماضي، متحملا مشقة الطريق الصحراوي الطويل، ومتحملا بصبر أكبر مشقة الاتهامات الظالمة التي يرشق بها كل من يجازف باختراق الحصار الإعلامي والنفسي المضروب لإخفاء الجريمة وكنه المجرمين. وأذكر أن آخر مرة التقيت فيها بأحمد بن بلة كانت لحضور عرض خاص لفيلم ثورة الجزائر في الفريندز هاوس. أذكر جيدا أن الحضور ومعظمهم من طلبة جامعة لندن فوجئوا وانبهروا بعد نهاية الفيلم حين أشار المتحدث إلى وجود بن بلة أول رئيس للجزائر يجلس بيننا ببساطة. لقد وجدنا أنفسنا معه محاطين بجمهور حاشد، وللمرة الأولى أحس بالرهبة من المنصب والمكانة التي يحملها أحمد بن بلة، بعد أن أنسانا لسنوات بتواضعه الجم طيلة السنوات تلك الحقيقة. وأذكر أنه طلب مني أن أتولى الترجمة عن الإنجليزية إلى العربية، لأنه لا يوجد من يترجم له إلى الفرنسية سوى موريشيون، وفرنسيتهم كما قال لغة تعبانة. حينذاك قلت له: طبعا أنت فرنسيتك متعافية. فتبسم بخجل وقال بأسى: نعم للأسف. رحم الله أحمد بن بلة، لقد رافقنا وهو شخصية عظيمة ومشهورة، ورافقنا وهو في آخر سنين عمره، فكان نعم الرجل سلوكا ومواقفا. وحسب أجمل اللحظات اللي عشتها مغتربا من محافظة ميسان، إذا سميها مغتربا، إلى بغداد، لقاء ضباط شباب مع أصدقاء لي كانوا في الكلية العسكرية في بغداد، يخرجوا فسحة الخميس على الجمعة ويدعوهم الجماعة، وإذا بهم شباب جزائريين من ضباط جيش التحرير الجزائري اللي كان العراق يدربهم ويعدهم للمشاركة في الثورة. هذا الكلام سنة 60 61 قبل. نجي ننتقل الموقف إلى لندن، ومن خلال نشاطات رابطة الطلبة العرب 60 61 كان ما يشبه اللزام علينا أن نشتري جريدة المجاهد، جريدة جبهة التحرير الوطني الجزائري اللي كانت تنشر في الخارج، بس كنا كبعثيين وقوميين كشبه التزام لأنه تشترى هذه الجريدة. والمشاعر تستمر. مرة رجعت للعراق بال60 وإذا بأحد أبناء أختي يقرأ: حلال أن نزف لك التجلة وأن نشدو بفضلك يا ابن بلة. الولد 10 سنوات على الأكتاف ما خلى يمشي في الشارع مسافة كيلومتر. أنا كنت في لندن ذاك الوقت، فاهم المنظر، بس أعرف عنه. إذا استمرينا أشياء كثيرة ممكن. طبعا المسيرة العربية ساقط بها شهداء وساقط بها عظماء، لكن كما قال الوزير المفوض: الأمة تبقى ولودة وتنجب